اشوف السعيات، شفت سعي من السعيات 4 من 40. رحت له للدكتور ومن يمه: دكتور، ليش هذا السعي؟ بابا حساني، مو انت من الطلبة الكفؤين اللي راح تثبت جدارتك بالامتحان؟ زين، والاربعة المطيني اياها؟ هذا صرف صرف، مو سعي هذا. اذا نركز وندقق بالمعلومة نلقى انه 4 من 40 هذا صرف، هاي ابد مو درجة مال طالب. الوزارة تحاسبك، اهلك يحاسبوك، يعني مستحيل، ماكو هيج. وين احطها؟ وانت من الطلبة وين الطلبة الكفؤين؟ 4 4 اخي، 46 درجة الرد، يلا انجح، وانت اسئلتك 100 سؤال، وكل سؤال يعني الاسئلة يرد لي 3 اشهر احل بيها. زين، شلون نطلع درجة النجاح؟ ومنو قال لك انا من الطلبة المثابرين؟ شنو يعني مقلب هذا لو يعني ناصب علي مثلا لو شنو؟ انت ما خفت من الله من طلعنا 4 من 40؟ ضميرك ما انبك؟ ما شفت بعيون جهالك اني؟ يعني مثلا ابنك فات من يمك، اكيد ابنك طالب، شفته قلت خطيه، خل نعطيه امد لل 20 ولو. ليش 4 من 40؟ شو مسوي بحياتي حتى احصل سعي 4 من 40؟ زين، انت ما عندك حنان الاب، حنان الابن، حنان فتلاوي؟ ليش ما يصير؟ هذا مو سعي ابد ما الطالب. يعني حاول تراجع نفسك، منك لله و bye bye.